السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو خاوتي ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس مع اللايك للفيديو. اليوم خاوتي خرجنا خرجة للبحر في ولاية مستغانم، بالتحديد شاطئ المجدوب. ان شاء الله يكون عجبكم. كما راكم تشوفوا خاوتي، هذا هو شاطئ المجدوب، يقع في ولاية مستغانم. راني نصور في هذا الفيديو عند الغروب الشمس، يعني على جوية الساعة 6:30، 7، ممكن 7. كما راكم تشوفوا خاوتي، راهو الحق موسم الاصطياف، راه الحق الصيف موسم الاصطياف. ان شاء الله نفوتوه بالصحة، ان شاء الله، ان شاء الله نفوتوه بخير. ان شاء الله يا جماعة يكون عجبكم الفيديو هذا الخفيف اللي صورته، ونقول لكم ان شاء الله خاوتي نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.